اليوم النتائج، واذا رجعتي لي راسبه لا طبين البيت بعد. يلا. بنتك ان شاء الله ناجحه، طالعه الاولى على الصف. استلمت الشهادة وطلعت راسبه، ايش راح اقول للبابا؟ اكيد اليوم احصل احلى كتله. انا والله ثور راجعه البيت احصل لي كتلة من بابا. انا لاقي لي فكره، اي لقيتها، نطلب شهادة صديقتي من يمها واعطيها شهادتي، ومن يصفى الوضع عود ارجع لها شهادتي. انا الباب. هاي شو تريدين؟ عذراء اللي لي طلعت راسبه واريد شهادتك عمود اراويها البابا، وبعد ما يوصل الوضع وارجعها لك. والله قلت كذب هاك. مشكورة عذورة وانا غير الاسم. يلا بلكت بابا يصدق بالشهادة ناجحة. هلا بنت مريوم، اكيد اليوم ناجحه. اكيد بابا، شو. ما شاء الله، وعلى هذا نجاحك راح اجيب لك هديه. الحمد لله ما اعرف انا راسبه. ايه همزة هذا عمو نصرت. عمو مريم اخذت شهادتي وترى راسبه، انا اريد شهادتي. يعني هاي شهادتك ومريومه طلعت راسبه، وينك مريومه؟ تقولي لي انا ناجحة وتالي جايبه شهادة صديقتك. لا الكعبة بابا عرف، وين اروح هسه؟ نشرت.